غتسكت؟ برافو عليك. ها انت شوف، ملي غنبداو في النقاش، ملي تعطي شي حاجة سكت نجاوبك عليها، ملي عطينا شي حاجة نسكت نجاوب عليها. جاوبنا سيدي، شنو بغيتي تقول؟ يلا. OK، قلتي الجنسية المغربية 1800 ولا 1000 مانيش عارف شحال. اعطيني الجنسية هذه اللي تتكلمي عليها قبل 1958. تفضلي، قلتي عندي جنسية جدي 1800. نجبد لك ورق جدي، نجبد لك ورق تفضلي. جدي. نجبد جدك لك ورق ولا جدي في جارك ال live. ولا اي مغربي قبل، عطيني مغربي 1958. ماشي الجنسية المغربية 1958. 1800 كانت مغربيه. اعطيني 1958. 1900. انا ما غنجبدش ورق جدي، انا راه عندي الهوية ديالي، راه متاكدة منها، ما غنبقاش نجبد نبرر الواحد. دابا انا غنشوف مغربي. ماشي الهوية ديالك، اعطيني جنسية مغربي. وانا غنجبد لك جارك، مكتوبة في مانيش عارف، la carte بعيد عليك. مغربي. مغربي أنا واحد غنجبدها قبل لك. 1958. انا غنجبدها لك في la carte. جنسية. مكتوبة 1000. ماشي الجنسية المغربية بدات 1958. ومغربي. 1958 ما مغربي كانتش مكتوبة عليه جنسية. فرنسي، مغربي مكتوبة عليه فرنسي. جنسيه، تفضلي. يا عباد الله، انا مع من كنهضر؟ اخويا غابط في حالاتك. راه الشباب خدام في المطار، كيكون معنا بعض المرات، ما كيسبش، يقدر يقول لك جدك هو ازولاي وداك الشيء كيقولوا هو فمو زعما خاسر، ولكن عندي ما كيسبش لا بكلام لا يا طاير. اختي، ازولاي ماشي جدك، ازولاي يحكم فيكم، يحكم في البلاد تاعكم، هذا ما كان. يحكم في بلادنا، في بلادنا كيحكم. بصح عندك هو الحق. يحكم في البلاد، ايوا. بصح. ماشي قول جدك. لي، بغيت نسولك. المستشار ديال بومدين ان شاء الله اللي كان معاه ديك الساعه، شنو كان؟ كان جزائري ولا كان فرنسي ولا كان يهودي؟ شوفي، انا الاخت، انا ماشي مغربي باش نصدق كامل الترهات نتاعكم. لا، ما انتم الشيء اللي عندكم باش تردوه في الجزائر. لا، سليمان، واخا، سليمان هوفمان شكون هو؟ شكون هو؟ انت تبتي لي باللي كان مستشار تاع بومدين. جميل جدا. انا كنعرف واحد الحاجه، انا نعرفها واحد لا. الحاجه. لا، عطيني دليل باللي هو مستشار واخا. بومدين. واخا. يلا. واخا، غير بشوي، واخا. انا كنعرف واحد الحاجه، كنعرف بانني انا كنتكلم على اسم سليمان هوفمان. سليمان هوفمان كان انذاك مستشار ديال بومدين. انت باش تيقني ولا ما تيقني، شنو خاصك دير؟ خاصك تبقى معايا في ال guest وتخرج دير un seul clic sur Google، غيطلع لك شكون هو، واش كانت خدمته في الجزائر انذاك. كان يهودي مستشار. البينة على من ادعى. انت ادعيتي. بينت اعطيني لك. الدليل، انا ماشي راه مغربي بينت نامن لك، راه اي حاجه. عطيتك. انا ما راه نامنش بينت. بلي الملك كان راه كون كنتي مغربي كون مشيتي قلبتي، حيت انت جزائري ما تقلبش. اسمع. علاش جيت؟ دابا خليني نجاوبك. جيتي باش خليني نجاوبك، خليني نجاوبك، انا عاودتيها صافي. دابا تسكت خليني نجاوبك، ولكن ما تقلقش مني، انت راك خويا. شوف. ماليش تيقول خوف. لك- لا لا. وايس. انا كانوا يلا، قبل جاري جاري. مسلم. من قبل كنتوا اخواتنا من صافي، دابا سد المايك خليني نجاوبك. علاش كنسد لكم المايك؟ وخليني نجاوبك اصاحبي. اسمعني، تيقول لك واحد البلاد عندها نقص في شحال، وما تقاطعنيش راجعي ونهبطك لتحت نسالي ونطلعك. يا كيقول لك البلاد اللي تيكون عندها نقص في شي حاجة كتستعن بها من برا. نتوما قالها رئيسكم ماشي انا، قسما بالله العلي العظيم حتى قالها بومدين الله يرحمه. عندكم ازمة رجال، كيجيو الرجال يخدموا. ماشي انا اللي قلتها، بومدين اللي قالها. النقص فين كاين؟ كاين في العمال، اي الرجال. كيجيو الرجال باش يخدموا. ولد بلادي انا كيمشي للجزائر كيخدم حسن من واش انت عندك طبيب كيشد 700 اورو. انا ولد بلادي كيدخل 700 اورو في خدمة واحدة في الجزائر، ما يمشيش يخدم. انا ما نقول لك لتحسين، حاشا واش تسمع مني كلمة ديك الهضرة البايخه ديال القهاوي لتحسين الناس وداك الضرب، ولا انا ماشي ديالي داك الشيء. لا، الجزائر قوامون، ولكن في الخدمة خويا لا. كيجيو عامرين الكتاف كيخدموا. اللي ما يقد على الباله غير الراجل، انت ما تقدرش على الباله اخويا العزيز. هادشي علاش كيمشيو يخدموا في الاعمال الشاقه. انت ما تقدرش تخدم في الاعمال الشاقه. لا، غنخليها لك هنا تجاوبني. الا جاوبتيني ما كيتسمى. دقيقه. صحراوي demande à l'accueil. صحراوي الى معايا demande à l'accueil. بارطاجيو للصحراوي الشباب. الصحراوي انا ماني طالع معاه به، ما هو الصحراوي ذاك ذيب. ماشي سوقي انا. سد المايك، احترم راسك، تيهبط ولا نهبطك تيجي. انا عضو مراقب. لا لا، صافي، اذا كنت نهبط. ما خايف منه، خايف منه. لا لا لا، لانني خايف منه. صافي سير تترجل. انا ما كنعرفكش، انا انت ساكن في تندوف، انا مالي ومالك؟ انا طلع مع صحراوي هو يجاوبك. بيناتكم انتم الله يلقى عليكم بجوج. واسمعني غا اسمعني اسمعني، بحال جميع الدول، هيلتون مثلا، هيلتون راه franchise، غتمشي غتلقاها في سويسرا، غتلقاها في فرنسا، غتلقاها في امريكا، ما غتلقاهاش في الجزائر باش نكونوا، غتلقاها في المغرب. ولكن مولاها في المغرب راه مغربي، غير عنده ال franchise ديالو اللي هي على برا، كيخلص la marque Zara مثلا. يخلص la، وكاين ثاني des conditions، يعني الا جا مول ماكدو le sponsor كيما نقول لك الاصلي وصابك انت dévié تي على ال produit ولا شوهتي له السمعة تاعه، غادي déjà كاين des contrats بيناتكم، ماشي غير واحد وخدم. هو ها عارض ربي علاش نتوما ما كيوافقوش عندكم اصلا يجيو، لان نتوما مخسرين من عند الله. انت بان لك هكا، ماشي من انت واحد اخر بالك يقول نامنك. اسمعني اسمعني، دابا انت كتقول بان المغربي الا خسر ليه هو ما كيجيش للجزائر لانكم لا مخسر. هذاك مثال، ما قلتش هكا مغربي تونسي اي واحد يخلص franchise باه يخدم بهذيك ذاك produit، هذاك produit اللي يخلص عليه franchise، اي produit que ce soit ماهيش عاصي. علاش ما كيجيوش عندك؟ علاش؟ ها كيفاه؟ علاش ما كيجيش عندك؟ حنا les conditions، حنا ماشي كيما نتوما مليكه، حنا نتوما ملي يجي عندكم مستثمر حلونا كاع البيبان. ما كيجيوش. ماشي كيما نتوما مليكه. ماشي وغصبا بلا ما تعرض عليهم هما ما كيجيوش. حنا المغرب les investissements ما عندنا ما نديرو بهم، ما عندنا ما يهموناش. ما وما كيقولش ما باغيش رايك اصلا، ما باغيش، ما كيجيش حتى يسولك واش باغي ولا ما باغيش. ما يهمنيش، ما يهمنيش، ما يجيش. انا ما يحوس يسولني كاع، ما نجيش. عندي produit تاعي local نخدم به وناكل به عادي. انا نجيب ماركة واحدة اخرى على ما فهمتش انا بلادي. هو وانت الشيراتون براسو باني لك القدام ندير بها المحلي تاعي. واش شكون اللي قال لك باني لك القدام الشيراتون؟ واللي كتكسب انت تهضري على ال real estate، هذاك عقار، هذاك عقار. شكون اللي قال لك بلي باني القذافي؟ وشكون اللي باني؟ صايب بديتي تخرطي. وقول لي. بديتي تخرطي قدافي، والله ما على بالي شيراتون شكون بناها، ما عنديش معلومة عليه. ايوا ما عندكش معلومة. ما عنديش معلومة. عندك قلتي لي قذافي بناه، كيفاه بناه قذافي؟ بفلوسه. كيفاه بناه قذافي؟ شغل ما فهمتش انا شو دخل هذه، كيفاه بناه قذافي؟ قولي لي، بالك مقاول ليبي هكا اسمه قذافي جا استثمر في الجزائر. استثمر استثمر هذا السنة ما اسمه يعني راهي ديال القذافي. اه جاوبيني. لا لا انا ما تهربيش، انا ما نعرفش، ما نسقسيك. استاذه. واخا قول لي، بغيت نسولك انا. واحد جاوبي، قولي نعم. واخا قول لي، ستاربكس. خلينا نكملوا مع القذافي كاع بيفهموا. ستاربكس مالها ستاربكس؟ ستاربكس. ستاربكس ما نتمناش كاع يدخل الجزائر كاع. وستاربكس ملي ما كتمناش علاش مشيتو، علاش كذبتوا عليها وحطيتوا ستاربكس بالكذوب، مشات حيداتو لكم كامل، علاش؟ ها واحد، هذا واحد جا دار ستاربكس هي شكموه. وعلاش جا دارها؟ لانه مشى باش يشري ال franchise، مشى باش يشري ستاربكس، وستاربكس ما بغاتش لان الجزائر كلها خاسرة، ما بغاتش تستثمر، فناض هو راسو كتب ستاربكس عند راسو، زعما راه الجزائر مسدودة. عطيني الدليل تاع الهضرة هذه. ويلي ما فراسكش خلص خطيه. اعطيني الدليل، اعطيني الملكة تهضري هضري بالدليل والمصادر والمرجعيه. ومن كنعطيك. انت راكي تهضري، لا سامحيني، لا قال لك البينة على من ادعى، انت راكي تشاركي فمك ماشي انايا. قولي لنا فهمينا، كملي المعلومة تاعك بالمغربي يخرج فرحان. اولا اخويا العزيز دقيقة، اولا اللي كيشرك فمو غير الحمار، وانا ماشي حماره. انت راكي تشركي، انا ما قلتلكش حماره، انا ما قلتلكش حماره، انت كتشركي فمك يعني اللي كيشرك فمو غير الحمار، انا ماشي حمار. تعبير مجازي، تعبير مجازي، ما تهضريش بلغه الحيوانات. سير عبر في داركم اصاحبي، عبر في داركم. توسوسي على توسوسي على. لا خويا راه قلة الاحترام، ملي تشرقي فمك شنو هي كتشرقي؟ قلة الاحترام، لا ها راكي تغوقي، شكون راكي تغوتي؟ قذافي، انت راكي تشركي فمك ماشي انايا. دابا انا بغيت غنسولك علاش، دابا انا بغيت غنسولك علاش عادي، علاش نتوما غتجيو عندنا ال Coupe d'Afrique وانتوما ما عندكمش الفلوس؟ قلت لك لي déplacer البلاد واحدة اخرى باينة باللي غادي يجيب دراهم، كيشتي واحد ما عندهش دراهم يجي المغرب. شحال بلادك كتخليك تخرج معاك اصلا؟ داروا ما على باليش la Coupe d'Afrique بالك غادي يزيدوا يطلعوا 700 اورو، ما على باليش انا، الله اعلم. 720 اورو داروا. 720 720 صاحبي اش غدير لك؟ واش غتكري لك في BNB ولا غتكري لك اصاحبي ولا غتشد الطيارة من تونس، من الجزائر لتونس، تونس للمغرب، ولا غتاكل؟ صح ارواح نديروا حسابات. 720 اورو هذه شحال راه نتوما la différence بيناتكم، décalage بين l'euro كاع normalement 300. 30 وقيله 30. 700، 720، 720 هي واحد 6800 درهم مغربيه. 6000، صح. نروح ل Airbnb، انا نكري، قادر نكري flat ب 10 jours ولا كاينين، ما تقولش ملي ما كاش. هيا 10 jours شحال الليله؟ 10 jours شحال الليله؟ الليله؟ بالك 10 jours الليله. شحال؟ بالك ça dépend بلاصه، الا كانت بعيدة قريبه ومجي غير هكا. ها؟ كانت بعيدة على السطاد، ça dépend بلايص، قادر نصيب رخيص. لا. قادر الشباب نصيب لا، ما رخيص. وصلاش، ما وصلاش 7000 و 7200 درهم، ما وصلاش. الصرف راه طايح الشباب، 6000 و 6000 و 6000 كاع و900 درهم اللي غادي تجي. 10 jours شحال غتكري الليله؟ شحال غتكري نكري الليله؟ flat، نكري chambre، نشري الشقه، ما كاينش وقت ما كاين في شقه؟ الشهور. شقه، شحال غتكريها؟ شقه، ما قلتش كثير l'hôtel، قلت لك انا غير شقه، وجهك وجه l'hôtel. Prestige، l'hôtel، كون عندي دراهم نروح l'hôtel، انا نروح l'hôtel، اللي عندها دراهم هيا. يروح هيا دابا l'hôtel. كنهضروا على الزواوليه، شحال الليله؟ شحال الليله؟ الله يكبر بك، شحال الليله؟ نقول لك زوالي، زوالي، من نقولوا. زوالي شحال حنايا. غيكري الليله؟ ما على باليش exact شحال les prix كي دايرين، ما على باليش مليكه. لا، انت شحال كيجيب لك ربي؟ انت شحال كيجيب لك ربي؟ عطيني شي حاجه، طيب. ما نطيقش نعرف مليكه، قلت لك حنا بكري كانوا يديروا des بكري نهار اللي كانت الحدود وكاع. Les prix ماهمش بحال décalage داك كيما كتخيلي انت. ما غاديش نكري الليلة انا نقولوا 300 ولا 500 درهم، شحال الليله؟ 1000 درهم الليلة في ال Airbnb شقه شحال؟ شتي دابا حاليا، شتي في Coupe d'Afrique، الا لقيتيها خذها في Coupe d'Afrique. على بالي بلي prix طلعوا، على بالي. غيتفرقع ال prix، يعني قليله الشيء اللي كانت تساوي 500 درهم الليلة غتلقاها تساوي 800 900 درهم الليله، يعني 10 ايام عندك واحد 10000 درهم، مليون مغربيه، غير باش تجلس، غير باش تنعس. خلينا من ال Airbnb، كاينين اللي normalement تكري عندهم normal، كاين اللي يكرو نتوما سكانيهم. ما غيكريوش ليكم، نتوما ما غيكريوش ليكم. شكون اللي قال لك؟ ماشي على حاسبه المغرب كاع كيما انت. قسما بالله العلي العظيم، اسمع اسمع، شتي لو كان جيتي قبل من 2019 المغربي يعطيك دارو فابور، المغربي قسما بالله تيعطيك. شتي دابا ملي بدات كتسبوا من القناة الرسمية وداك الشيء كامل، انت ما غتكري في ال Airbnb، من غير ال Airbnb مغربي هكا كراي زعما ما غيتيقش فيك يدخلك لدارو. قسمي قسمي. غتكري عن طريق، غتكري عن طريق le site. انا تنهضر معاك بصراحة اخي العزيز. قسمي، قولي قسما بالله ما يكري لي، قولي. قسما بالله، فئة كبيرة في المغرب، فئة كبيره. كبيرة. ونزيدك باش تاخذ بعد الفيزا خصو يكون عندك قسما بالله لا جينا. اسمعني باقي، اسمعني باقي. كاينه في اسمعني، خرطي، راك خرطي. غير اسمعني، والله ما كان انا كنقول لك اللي كاين، اسمع. وزائد انت باش تاخذ الفيزا خص تكون عندك réservation d'hôtel، réservation d'hôtel باش تاخذ الفيزا. مالك على كده؟ قولي الصح، قولي الصح، قولي الصح. قسما بالله، انت جزائري، اسمع اسمع، انت جزائري، واسمعني، كنعطيك الواقع. خليني نهضر، خليني نهضر، مازال خليني نجاوبك. La dernière fois ديو الياس درتو حمله ضد ال secteur وما نجوش عندنا والشعب كاع هنا. انا درت حمله ضد ال secteur، الياس بعدا، الياس اسكت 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 باقي، اسكت. قسما بالله. اسكت اسكت هنا، اسكت هنا، تكذب تكذب، راه كنقول لك انا قلت لهم ضد، الياس قال لهم انا مع ال secteur يجي. اش قال لكم الشباب على ال secteur الياس؟ دخلنا عليك بالله، شنو قال لكم الياس على ال secteur لتحت؟ كتبوا لي، شهدوا كلمة الحق، الياس ماشي انا. الياس قال لهم يجي مع ان ال secteur يدخل. الياس قال لهم انا عارف بلادي فين كتشوف، بلادي عندها بعد النظر. ال secteur انسان كيمثل الشعب الجزائري والملك ديال البلاد ما عندوش مشكل مع الشعب الجزائري، فهنا كيوضح العالم بانه ها هما كوميديين عندهم كيجيو. الياس كان مع قرار انه يجي ال secteur، انا كنت ضد. حل المايك، حل المايك يا باك، حل المايك. خلينا نهضروا على خلينا هضر معايا على الفيزا. الفيزا بعدا باش تاخذها، انا نهضر عليها. الفيزا باش تاخذها، عارف شحال الثمن ديالها؟ فيزا électronique، عارف شحال الثمن ديالها؟ شحال ال prix تاعها؟ 150 اورو غير الفيزا. هي ورا problème. انا كنقول لك زعما، وباش تاخذ بعد ديك الفيزا خص يكون رخيصه. عندك اسمعني باك. رخيصه، déjà رخيصه، 150 اورو. 150 اورو شحال هي بالدينار؟ رخيصه، رخيصه، دير جوج ملايين هكا ولا مليون و رخيصه. مليون و 500. 2 ملايين كياخذ. ما كنهضرش عليك انت، ما كنهضرش عليك انت، كنهضر على الزواوليه. هذاك الزوالي مسكين ما عندهاش باه يروح، هذا كيجري فيزا. بغيت كنهضر على الطبيب، كنهضر على الطبيب ديال الجزائر، طبيب. مليكة اسمها راكي تلعبي اسمها بوكيمون، هذا كيما تبهل لي طبيب زوالي. وراه الفيزا بوحدها دايرة 3 مليون، فيزا دايرة 3 مليون دينار جزائري. تسمى راكي تهضري وصاي، نهضروا نقول نهضروا، برك كيما تشكلي زوالي مسكين. دابا انت زواولي بالنسبة لي انا، طبيب مسكين زواولي، طبيب زواولي. بالنسبة لك انت زواولي، بالنسبة لك انت طبيب، حنا عندنا عايش la belle vie هنايا. وكنقول لك ملي غادي يخرج من عندك، وملي غيخرج من عندك، وملي غيخرج من عندك. الجزائر. استغفر الله يا ربي، ما كاش داك دير لك طمع في المنصة تاعها، تهضر كيما تبغي وتسكتك وطعم وتستفزك بعباد. انت تقول لك كتسولني عليك وكتسولني عليك باقي انا ما عليك، انا عارفك عايش مليح بالدينار ديالك. انا وكنسولك غادي عليك. عليك. حنا ما يسقسيك، عندكم نسبه فقر ولا ما عندكمش كيما حنا عندكم؟ يا اش جابنا الفقر؟ ما نجاوبك، تحكي على الزوالي، شنو معناتها انسان زوالي؟ وانا نقول لك انسان ملي غيجي عندي، ودابا بالنسبة لي انا طبيب ديالك انت راه زوالي عندي في المغرب. انا طبيب راه كيشد 700 اورو، و 700 اورو راه كياخذها غير salarié عندي عادي انا. طبيب، تحكي على طبيب étatique تاع l'état ولا طبيب بحال؟ ديال l'état، ديال l'état، ديال l'état، ديال l'état. انتم عندكم fonction publique كيما حنا ولا ما عندكمش؟ عندكم. عندنا الطبيب ديال المخزن، سبيطار الحومه. ما تفهم، fonction publique، عندكم وظيفة عمومي كيما حنا؟ اه. عندكم. وعندنا عندكم وكيتخلص. خواص وكاع، جاوبيني، عندكم خواص؟ عندكم عندنا طبيب خواص تاع وعندنا طبيب تاع عندنا الدوله. ال public، عندنا ال public وعندنا طبيب تاع الخواص. الدوله، طبيب تاع الدولة وطبيب privé ماشي كيف كيف. لا، انا ماشي نشرح كيف. لك، ولكن عندي انا ولكن عندي جاوبيني. انا قولي différent. وكيشد 2000 اورو، انا الطبيب ديال الدولة كيشد 2000 اورو. 2000 راه اورو. فرق، واه فرق، راه 2000 شحال؟ اورو كيشد عندي انا. الا مشى عندك طبيب عندي انا، مشى عندك انت غيعيش مالك، طبيبك جا عندي انا اش غيعيش؟ معليش معليش، ما كاش مشكل، ما كاش مشكل. شتا طبيب انا، طبيب في الجزائر، طبيب نقول يتوشي 1000 اورو، 1000 اورو غادي يعيش في الجزائر مالك كيما تي يعيش مالك. كنقول لك اخويا ماشي، كنقول لك انا واخا الا مشى ماشي الطبيب كيف ديالي كيف. عندك، واخا الا مشى الطبيب ديالي عندك، الا مشى الطبيب ديالي عندك. ها باينة باللي غادي تقول لي ها باينة هذه مالكه هذه. ولا جا باينة عندي اللي قالها. الطبيب، وانا راه كنسولك، طبيبك يجي عندي، طبيبك يجي عندي كي غيدير ليها؟ ها باينة باللي différent، ماشي كيف كيف. واخا، عطيني واحد sélection deux objets de la même forme، هادي وهادي، مزيانه مزيانه. اسمعني، دابا حنا مشينا في مازال ما هضرناش على ال ticket. دابا غادي ندوزو للشروط ديال الفيزا. الشروط باش تاخذها غيخصك 1500 درهم اللي هي 150 اورو، هذه à part، زائد غيخصك réservation d'hôtel، يعني خاصك عندك ال réservation d'hôtel باش يعطوك الفيزا على قد ال réservation d'hôtel اللي عندك. زائد الحاجة الثالثة اللي كتعكسها، خاصو يكون عندك compte bancaire. هذيك راهي تهضر وصاي، ما على بالهاش كاع. والله حتى كنقول لك الصراحه، دابا انا غير اسمعني، خاصك خاصك تابعين الجزائريين، ما على وغير بالهاش. اسمعني، وغير اسمعني. الشرط الرابع خصو يكون عندك ال ticket ديال المباراة اللي غتدخل تفرج فيها، حتى هي خصها تكون شاريها. عندنا واحد المشكل اخر اللي هو غنعانيو منه معاكم. حنا عندنا دابا اغلبية les restaurants، اغلبية ديال الكرا كيخدموا القليل قليله TPE. TPE خصو يكون خدام، يعني خص يكون عندك la carte باش تخلص، لان حنا مابقيناش كنخدموا بالكاش، قليل اللي كيخدم بالكاش في المغرب دابا. كيف TPE؟ شنو معناتها TPE؟ شنو معناتها؟ la carte، كتخلص ب la carte bancaire ديالك. اسمها كارطه، اسمها TPE ولا؟ وراه اللعيبة اللي كتخلص فيها سميتها TPE. شي اللعيبه؟ شك تهضري. واحد la machine كتدخل فيها la carte ديالك. طريقه الدفع TPE هكا اسمها كاش، ما تقبضوش الكاش نتوما. قليل دابا حاليا في المغرب، قليل قليل اللي كيخدم بالكاش، يعني اغلبية les restaurants داكشي اللي غتلقاهم محلولين غتخلص او لا يا اما غتخلص بال TPE يا اما تخلص بالتليفون. دابا ولينا يا اما كنخلصوا بالتليفون يا اما كتخلص بال TPE. سما راك تقولي لي باللي انتيا سما 32 دولة اللي حنا داخلين فيهم كاع، سما هادو اللي كيكون كاع عندهم compte bancaire. هادشي علاش خليني نهضر. انا سما يكون كاع هادو، دقيقه، سما النظام المغربي، الوزارة تاع الثقافة تاعكم وتاع الرياضة وكاع، سما ما دارش دراسة باللي كاين شي بلدان ما عندهمش الوسائل وما عندهمش المعطيات بيطيقوا شغل يفوتوا بحال هذوك les journées تاعهم في المغرب. سما حسبتها انت راكي تهضري وصاي. راه هادشي علاش حيت دارت دراسه، هادشي علاش جبراتك انت ودارت لك من شروط الفيزا ال compte bancaire، compte bancaire ديالك باش تكون عندك la carte guichet ديالك، باش ملي تدخل المغرب تخلص ب la carte guichet. وشكون قالها لك اللي فرضت عليا compte bancaire؟ وين شكون؟ هو غتدخل وغتشوف شروط الفيزا. رانا شفت شروط الفيزا، شروط الفيزا خاصك ال réservation، compte bancaire. طلعي موريها لي دروك، شوفها دروك. وسير قلب عليها، رانا كنقول لك صراحه، واش انا كنكذب عليك؟ ما تزقيش، ما تزقيش، راني حداك، راني غير هنا نهضر غير بشويه. عليك غير باش دير حساب. دابا غير سمعني باقي انا علاش علاه مولا تصطاد. انا هاد الشروط هادو باش نتوما توجدوا راسكم، لانه حنا بغيناكم تجيو عندنا خوتنا الجزائريين. غادي نجي متفرج، انا نجي غادي نتبع بلادي ونروح لدارنا. اش دخلني انا فيكم انتوما؟ ونجي باينة غادي نجيب دراهمي ناكل ونشرب، وانت اللي ما عندهاش دراهم والله ما يديبلاسي، ما يديش يديبلاسي. انا ما قلتش، دابا راه واخا عندك الدراهم، راه انا كنفسر لك انه عندك الدراهم خاصك تمشي دير compte. رجعتي كاع المغرب شغل الفضاء، شغل راني رايح شغل l'espace. والله اخويا العزيز هادشي اللي كنقول لك، قسما بالله يتفرضه الدوله. لا لا، غادي يكون وحنا تسهيلات. بصح غادي يكونوا تسهيلات. وحنا غادي يكونوا بصح تسهيلات. راه ما هادو هذا راه بوت المزيان ديال التسهيلات اللي دارتو المغرب. وحنا بصح في المغرب راه ما بقيناش كنخلصوا بالكاش بزاف. مثلا les factures ديالي، الويفي والماء والضو، داكشي كامل كنخلصوا في التليفون ملي كنتقدى. كاع نخلصوا بالتليفون، كاع نخلصوا بالتليفون، حنا فاني نخلصوا بالتليفون. برافو عليك. انا عندي compte bancaire ديالي، ملي كنخرج كنهز معايا la carte guichet ديالي. واللي ما عندهاش تليفون ما يخلصش. شوف، اسمعني، قليل دابا. انا اش كنقول لك؟ راه ولا قليل. قليل مالك، ما فيش راه قليل. اللي ما عندوش تليفون دابا راه عنده ولادو. حنا اللي ما عندوش عنده ولادو، ولادو هما اللي كيتكلفوا ليه، فهمتي؟ اللي ما كيفهمش مثلا. تسمى ولاده يعمر لهم في ال compte ما يخلصوا هكا. وراه ال compte ديالو غا ولادو اللي كيخلصوا ليه، ولادو كيتعلم هو مع المده. حنا كنقول لك صراحه، حنا في المغرب، انا ما كنبغيش نقول، شوف، حنا في المغرب اخويا مازال عندنا الحمير ومازال عندنا كلشي، ولكن هذا النظام اللي كنقول لك. في المغرب كاين، خاطر كاين le Maroc، كاين Maroc، كاين مغرب، ماشي كيف كيف، باينه. معناها هذه نتفق معك، كمل. انت راك ما غتمشيش للبوادي. يا Maroc ماشي مغرب، انا Maroc. ما غتمشيش للبوادي، انت راه غتمشي للرباط وطنجه. واش عارف فين غادي؟ راه غتمشي واش عارف واش عارف الرباط شكون هما؟ الرباط راه صحاب حي الرياض، صحاب les gravates، صحاب اللعيبات. سما VIP برك، غير VIP هكا. راه classe A خويا، غا classe A، راك غادي للغابه. تما مساكين صحاب المغرب من يروحوا للرباط وكاع يقولوا كيما حنا هكا. وراه حنا كرا بلادنا هادي، راه ملي كنمشيو كنعيشوا فيها. حنا عندنا دابا بلاتي، حنا عندنا الفلوس، حنا عندنا le salaire عندنا طالع. دابا انت السميك تاعكم انتم 2000، 2500، 300، 3000 درهم. برك. عندنا 3700 درهم. لا، ماشي 3700، لا. والله 3700 دابا. واخا سيدي، 3000 درهم، واخا ماشي مشكل اخويا، 3000 درهم. هي دقيقه، هي دقيقه. دابا انايا عندي salaire كيتخلص حسن من العسكري ديالك وحسن من المدرس المعلم ديالك، يعني بسيط، salarié بسيط كيشد حسن من المعلم وحسن من العسكري عندك. يلا. خاطش علاه؟ خاطش نتوما غاليين، خاطش عندكم كلشي غالي، على احسن مني انا. عندي انا normal، ما كاينش différence. انا العسكري عندي عايش غالي. دابا انت لا، اسمح لي، عسكري سلاح 12 عام مسكين كيشد 2000 درهم. ها ويلي ها ويلي ها ويلي، عيب، اسكت اسكت. دابا مثلا حنا نقول لك عايش غاية العسكري عندنا حنا، عايش غايه، عندها بزاف امتيازات، عندها امتيازات بزاف. واخا، دابا حنا اش كنقولوا لك؟ كنقولوا لك حنا عندنا ثلاثة الحوايج عندنا غاليين، ثلاثة الحوايج: الماكلة في الزنقه، les hôtels و l'essence والغاز، يعني المواصلات. وانت هاد ثلاث الحوايج هو اللي غتحتاجهم في Coupe d'Afrique. غتحتاج المواصلات وغتحتاج les hôtels وغتحتاج فين تاكل. donc هاد ثلاث الحوايج انت اللي محتاجهم في المغرب غاليين وبزاف. طاكسي كان كيدير 6 دراهم، 8 دراهم. الترام ما غاديش تلقى. كيما لقيتي بلاصتك بعدا غاجي، لقيتي بلاصتك فين تاكل غاجي، لقيتي بلاصتك فين تنعس غاجي. غتلقى خوتك الافارقة طاروا بلا جنوب افريقيا، دوك classe A، دوك جنوب افريقيا، هادوك بعدا عندهم الفلوس، هادوك عندهم الفلوس، هادوك غيجيو. قال لك في المغرب خلاها رضوان فروح. مليكة، كونك شوفي، كونك sûr من حاجة برك، دقيقه، كونك sûr من حاجه. شتي اي مناصر جزائري غادي déplacer ال Maroc، غادي déplacer بدراهمه، غادي يكونوا عندها les conditions. ما كاش اللي غادي يطلع للمغرب. المهم جيبوا دراهمكم اخويا العزيز. déplacer Algérie، surtout نتوما. حنا راه غادي نحشموا بكم، جيو تبانوا علينا. ما تحشميش بينا، ما تحشميش بينا، ما تحشميش بينا. شلي déplacer غادي تجيب عامر. لا لا، كاين الرجالة في المغرب، كاين، ماشي نتوما، ماشي كيما نتوما، كاين. لا خويا، حنا بغيناكم تجيو تصرفوا فلوسكم صحيحه هكا. انت ما تقول، اقسم بالله، شتي انت ال live تاعك واللي طلعوا يتبعوك وكاع، اقسم بالله في la réalité كاين شي ناس راهم يطلعوا في les lives. باقي شكرا، خديت منك اللي بغيت اخويا العزيز، شكرا. ما تعصبش، بغيتك توصل انك كيبيع الحوايج. قلت ليه السلام عليكم، واش انت عربي مغربي؟ قال لي انا مغربي. وديز واحد الشيباني جزائري، قال لي انتم مغاربه؟ قلت ليه مغاربه. وهادشي زعما شحال هادي، انا ما كنتش يعني متبع هاد المسائل، عارفهم انهم مرض وداك الشيء. وهذا السيد راه عنده واحد 70 عام ولا جزائري، قال لي انتم مغاربة ناس ملاح، بالحق الصحراء الغربية من الصحراء العربيه. قلت لي جمع فمك ولا غندلقمك وحده في الجوج. قلت ليش دخل جدك انت في هاد الصحراء الغربيه؟ ورت على ولادك على والديك، ما كاش دخلك. قلت لي اسكت. وهي كانت معايا المدام، قالت لي خيي المصيبه، قالت لي مشي يسخف لك في يديك ولا شي حاجه. قلت لها سير دردب. قسما بالله واحد المرة عاوتاني خدام. ومعنا جزائريين. انا كنا كنتحدثوا انا واحد التونسي على الاقتصاد ديال تونس والمغرب وداك الشيء. قلت له ودي المغرب راه المهم حنا غاديين مزيان، من احسن يعني البلدان في افريقيا وداك الشيء. هو كان في ال vestiaire، كان معنا واحد الجزائري تما لداخل، حنا ما شايفينهش. تصور حنا خرجنا برا وبدا يتغاوت معنا، قسما بالله العلي العظيم، وما جبدنا الجزائر، ما جبدناهم، ما والو. عقده النفسية ديالهم والمرض ديالهم هو المغرب. انا ما فهمتش هاد الناس. الله يهديهم، الله يهديهم. هذا ما كان. لا زعما انا هاد المسائل هذه، انا كبرت في اوروبا وعايش في اوروبا، يعني ما عنديش هاد المسائل، هاد ال contact معاهم هاد الشيء. ومني يعني كنت انا في ايطاليا وتحولت لفرنسا، معايا كاينين بزاف في فرنسا، لاحظت انهم مرادين بديك العقدة ديال المغرب وهما قارين هذاك الشيء في المدرسه. انا ريح معايا واحد اللي تونسي كيعرفه مزيان حيت عاش في الجزائر، قال لي هما راه كيقراو العداوة للمغرب من المدرسه، قال لي. كارثه. كارثه، واه. ان شاء الله ربي ومرحبا بك يهديهم. اخي فهد. الله يهديهم. مرحبا بك اخي، مرحبا بك اخي، نورتينا. يلا تبارك الله عليك اختي. الله يعزك. نهار جميل للجميع وتبارك الله عليكم. الله يحفظك، الله يحفظك. شباب جاني تقييد، ردوا البال، الله يكبر بكم. انا ما علاش جزائري. نجية حبيبتي، سلام. فتحت وانا وعليكم السلام. واش راكم؟ الله يكبر بك، انت لاباس؟ والله قالوا لي 15 يوم وانتم تهوسوا على تبون كان منها الملكه. يا ودي نتوما مالكم مع تبون؟ خليو السيد يعيش حياته، مالكم؟ ما فهمتش. العالم كاع تحرك، العالم كاع تحرك، ماشي غير انتم. انا مالي؟ واش انا والياس جبدناه؟ شفتي الانسان كيكون اخويا ما تبقاوش تجبدوا لنا راه دقيقة جزائري، دقيقه، الله يرضي عليك، دقيقه، تكالما تكالما. احترام احترام عشان كده. ايوا تكالما تكالما، ملي نقول لك سد المايك سدو، تكالما الله يرضي عليك. الشباب انا والياس ما كنجبدوش تبون، وحنا مالنا ومال تبون؟ ونحن مالنا؟ الجزائري انا كنسولك واش غتجي عندنا ال Coupe d'Afrique؟ واش غتجي ال Coupe d'Afrique؟ الا كنت مليحه الا إيه، على ما نجيش. وحنا عندنا الدنيا غاليه. كيفاش الدنيا غاليه؟ وانت عندك عسكري كيتوشي 200 اورو وعندك لا الاستاذ. بصح ايا انا وياك الملكة ما تحسبيش هكا، زعما الملكة ديري لي live وطيحت لهم التقفه. هيا حكمي 10 اورو صرفيها في بلادك و10 اورو صرفوها في بلادنا، ونشوف واش ديري ب 10 انت، واش ديري ب 10 اورو. انت جاوبتي راسك. دابا انت 10 اورو في بلادك غدير لك بزاف، ياك؟ وشحال تخلص؟ بلادي انا و10 اورو في بلادي انا ما غدير لك حتى وزه. شهريتك انت تعمريها غير l'essence الملكه. ايوا راه هذه هي الكارثه. انت دابا شنو قلتي؟ شنو قلتي؟ عندنا دراهم. دقيقة الجزائري، غير نجاوبك باش نجاوبك، وهي باش نجاوبك. دابا انت فاهم، حنا عندنا l'essence والمازوت غاليين، وعندنا الكرا و les hôtels غاليين، وعندنا السناكات والماكله على برا غتاكلها انت غاليه. واش عندك الدراهم باش تجي عندي انا؟ عندنا باش شحال من واحد يروح لاوروبا، هنا يروحوا لاوروبا، يروحوا للعمره. حنا غلا من اوروبا، راه l'essence والغاز و l'hôtel غلا من اوروبا. ماشي normal، نخلصوا الناس يجيبوا لنا، ياك هكذا سيد عيط البلاد. عيط المغربي فلوس الشريف اسمع. normal، تعيط المغربي يمدلو درهم يمسح لك صباطك، عيط المغربي يمدلو درهم يعمر لك l'essence، عيط الدرهم يعطي له الدرهم يروح يشري لك، عيط المغربي يعطي له الدرهم يروح. جا تقول لي انت غالي، ما عندكمش دراهم بصح انتم غاليين دراهمكم، بصح ما عندوش دراهم. دابا نجاوبك دابا ياك، دابا خليني نجاوب، وخليني نجاوبك دابا، ما تقاطعنيش، الا قاطعتيني غنهبطك وما عندكش حق في الرد. يا جاوبيني، عطيني نجاوبو. دقيقة سباي دقيقه. الا كنت اخويا انت عايش هادشي دابا، يا اما غادي زعما انت اسمع، انا مانيش مشكل نهبطك لتحت ونخليك تفقس لتحت، لان انت عارف جوابي خايب. عزل اللي بغيتي، بغيتينا مرحبا، بغيتي لتحت وتفقس ونخليك النهار كامل مغلالك اللي بغيتي. اسمع، حنا خويا ما عندناش المغربي اللي كتعطيه درهم وكيمسح لك الصباط، لا، حنا عندنا تخاف تنزل لك درهم في مراكش ويقعدوك. حدي راسك انت درهم طاحت تمسحوا في الصباط السينغاليين والاخرين. غتقصح، غتهبط لتحت اخويا وغنجاوبك، لان عارفني انا كلامي خايب وانا فمي سليط، وكنقول لك دائما وابدا خدم راسك ملي تطلع عندي ال guest. انا خاص غير اللي يجبدني، و surtout انا الياس ما كاينش. اسمعني، حنا داك المغربي اللي غتعطيه درهم رد البال طيح لك في الارض، لان لا طاحت لك في الارض ما غيعقلش عليك. هذه الاولى. الحاجة الثانيه، الا كنا حنا كنمسحوا الصبابط، كنمسحوا الصبابط للمغاربه، ولكن ما كنمشيوش عند ماكرون نبوسوا ليه يديه ونقولوا ليه visa visa. الا كنا كنمسحوا الصبابط ما كنمشيوش ناخذوا رخصه باش نمتهنوا شي حاجة اللي خايبة وقطع لنا الدولة بالموافقة ديالها. هذيك اخويا في بلادك. اما بالنسبة للناس اللي كتقول بانه يعمر لك l'essence، انا ماذا بيا دوك الدراهم عطيهم للمغاربه، جمعوهم كاملين، ديروا دارت وسيروا ديروا غير حافلات جداد، ما تبقاوش يموتوا عندكم الناس في حوادث السير بديك الطريقه. انت باقي عندك حافلة كتعقل على عام الفيل. انا لا باغا نعرف المغرب سنة 1959، خصني نمشي للجزائر في 2025. يعني اخويا العزيز، الطريقة ديال النقاش ما تنفعش معايا انا شخصيا، و surtout ملي ما يكونش الياس. مازال الياس يتقف وجه الله ويدوز لك بجغيمه الماء، نقول لك خويا جزائري مسطي شويه، ما عندوش العقل، ما تديش عليه. كلنا غمره ناقص عقل ودين. يا اما غتكمد عقلك معايا في ميكا بيضاء، يا اما غنجي نكعطك كامل في ميكا كحله. اللي بغيتي اخويا العزيز، مرحبا بك. هكا ولا هكا انت خاسر، surtout معانا حنا. ماذا بينا تجمعوا وديروا دار، تمشيو تنقيو غير دوك الشوارع ديالكم المتسخه. راكم بلاد الغاز والبترول. واحد ناعس على بير ديال الذهب الاسود وطالع كيتسنى درهم واحد من عند المغربي. شنو دخلتي انت عند المغربي وما كانش عندك الفلوس؟ غيصبنك، غيرخصك، على الاقل دراهمك يهزوك شوية في ال niveau، sinon راك dédicace ليك وخويا وما عاد شنو خوت حنا، وما يجمعونا اكثر مما يفرقونا، واللي ما بغانا تعمى عينو. حنا هكا. meuble سطيف. meuble سطيف كيدور الشعب، غير ردوا مع البال. وقيلا عمو تبون رجع، شفت ال connexion بدات كتنقص. لاحظتوا الشباب اللي ما كتجبدوش لهم شي موضوع كيبقاو هما يمشيو ليه؟ لاحظتوها؟ لا نضربوك والله ما يضربوا شي واحد في الحضور ديال المغاربه، ما تضربوش، ما تخليوش الناس الشباب يضربوا. الشاب توفيق، الشاب توفيق. الو. بلاتي نشوف توفيق سطيف. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. meuble سطيف، انت اللي تعطلتي، طلعتي انت الاول، ولكن بقيتي كدور كدور كدور، ما كيسالي خوك الجزائري. دخلتني appel الملكه، دخلتني appel. وخليك معايا، راه خوك توفيق جزائري، خليك معايا. اختي سمحي لي، بصح ماشي حق عليك تعيري على الجزائريين، سامحيني. بلاتي اخويا، هو حق عليه عير على المغاربه. نعم. هو عير على المغاربه، ماشي حق عليه. راكي تجمعينا كاع، ماشي هكذا اختي. وتا هو جمعنا كاع. شنو قال؟ قال لك تعطي المغربي درهم، يعني اي مغربي. من بعد ياك انت درتي الحوار هذايا باش تهضري، باش تقبلي. انا شوف اخويا، اسمعني اخي العزيز، نتوما تاج فوق ريساننا وما عندناش مشكل. مانيش تاج انا فوق راسك، سمحي لي، روحي لمي القحاب اللي راه في قاطر. هو صافي، انت بحالك بحال اخويا، شكرا جزيلا لك. انت راه شاب، زعما شاب. تفضل يا meuble سطيف، تفضل. ما قال لي ماشي عيب عليك تسب كاع الجزائري، طلع سب حتى هو. بلاتي بلاتي، هذه ما خاصهاش دوز. دقيقة دقيقه. قال لي عيب عليك تسبي كاع الجزائريين، وتا هو سبحان الله العظيم. سطيف هي دولة. سطيف واش نتوما كاملين بحال هكا مربين في الزيكو اخويا؟ شتو هاد الحالة هادي؟ الملكة انا والله غير اسمعي الملكة، انا حيرتيني، بس ما تخافيش. سير كبر، سير يلا، سير يلا دوي، يلا دوي. ولي نموت على شي واحد من والله العظيم ما تخافيش، انت يوميا تدني اطنان تاع دولة، واش بيك هبلتي والله. زيد زيد، كمل كمل. حسيت بال والله حيرتيني سيدي. عندك دوك شحال، عندك 3 سنين وانت تدي في الذنوب، راك حتموتي يا الملك. غيعذبني سيدي ربي، غيعذبني سيدي ربي. ضحكي ضحكي. يا صاحبي، لكنت انا هازه ذنب ديال 1000 1400، لكنت انا والياس هازين. اسمعي، خلاصه القول راكي ديري في الفتنه، خلاصه القول راكي ديري في الفتنه. ما شوفي، خلصت لك الموضوع في جوج كلمات، راكي ديري في الفتنة، هذا ما كان. لا واش راكي ديري؟ ما ديري في والو. وخليني غنهضر. ما غيرتي. وخليني غنهضر، انا راه سمعتك، جا خليني نهضر. الا كنت انا هازه ذنب، انا والياس مقسمين على جوج ديال 1400 واحد، اش نقولوا في رئيس ديال الجزائر اللي هاز ذنب 33,000 مواطن مغربي مات على الحدود؟ اش نقولوا في هذه؟ اش نقولوا على الرئيس عبد تبون هذا بومدين رحمه الله اللي هز على قلبه تهجير 305 300 اكثر من 300 مغربي اللي هجرهم من الجزائر؟ شنو نديروا على هذا؟ هذا اين ذنب، هادو اين ذنوب هازين؟ شنو نقولوا على بوتفليقه وبن بله وبومدين وتبون لانهم قاطعين الحدود على خوتهم المغاربة، وصله الرحم مقطوعة؟ شنو نقولوا لهاد الناس هادو؟ الا كنت انا والياس هازين ذنب ديال 1400. ذنوبكم انتم فين غنوصلوا؟ غير 33,000 مغربي بارك عليكم. كل واحد يتحاسب في قبره. وعلاش هاد الهضرة ما كطلعش تقول عبد المجيد تبون؟ علاش كتقول لي غير انا؟ انت جروك انت يا، وانا كون نهضر معاك انت كي تهبطي ال live الملك، واش راكي تحلي في فمك انت؟ انا كنحل فمي. والله راكي تحلي فمك. كون نهضر معاك انا ما اسمي اصلا ما تقدرش تناقشي معايا. كي كنت ناقش معاك انا والله غير تهبطي ال live وتروحي ترقدي، ولا كش ما تروحي ديري طيبي على راك غدا، ولا كش ما ديري عرس على راك. كون راكي ناقش. بلا بلا بلا، هذه جملة مفيده. ناقش. جملة ناقش. مفيده. ناقش، فضح لينا الملكه، بغيناها تفضح اليوم، فضحها فضحها، ناقش حشرة. يلا سير بدا. انت تحكي لي الانظمة العربيه، انا ايش بيك انت؟ هبلتي والله. يا ودي الانظمة العربية انا ما كنتسوقش لها. شكون قال لك انا كنهضر على محمد السادس؟ انا كنقول انا كنهضر لك على محمد السادس، انا كندافع عليه. راه انايا كنتسنى سيدنا يدافع عليه. انا ما كنهضر على حتى واحد، انا كنهضر على، انا ما كنهضر على حتى واحد الشريف. انا كنهضر على راسي انا والياس فقط. راكي غير بلا بلا، ما ناقش معايا، يلا جبد معايا. اقسم بالله راكي غير بلا بلا. يلا ناقش معايا. والو، راكي غير بلا بلا، ما كديري في والو انت، ما غيرتي ما درتي والو، راكي تدي غير في الذنوب برك. يلا هضر معايا. قلت موضوع انت والياس، وكما قلنا لكم محرومين من الناس. وموضوع صاحبي، انا راه يومين وانا غابره على التيك توك. موضوع نوضي بتزاير. يا ودي انا راه كنت خارجه كندور مع راساتي يومين، يعني درت في بلادي تاعيت. انا جيت انا جلست لان ما عندي ما يدار، صحابني بحالك. هذا موضوع، هذا موضوع كنت عارفني فين كنت كره، كنت تخدم على حياتك كاملة ما تدخلش. هذا موضوع، ناقش معايا ما باش انت كتبكي ليا. قال لك لا ناقش معاك، ما تبقاش تحلي التيك توك. ناقش. انا نيت باغا شي سباكه. هنينا منا اخويا، ناقش معاه، هنينا منا، نرتاحوا منا. يلا مخزن المغربي، مرحبا بك اخي، مرحبا بك، تفضل تفضل يا بابا السطيف. عندك فوق شحال اسي الملكة؟ يا عاود 7000 مرة اسيدي ربي، عندي 3 سنين. واش ما غيرتي؟ كي انت تناقش، انت تناقش بلا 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 بلا. يلا صافي داز مرحلة البكاء. كاينه جملة مفيده. بلاتي خليك مع السباعيه، نجيب واحد هذا ديال نيت، نجيبو شي glace نيت. شوف سطيف خلينا من البكاء، ناقش مع ملكه قلتيها تفحم. واش من بكاء؟ واش تناقش معاك؟ واش من بكاء سباعيه؟ جاتك فرصة، شوف جاتك فرصة انك المنصة تاع الملك. شوف انت دابا راه تنومرتي عندهم. روحوا عيشوا حياتكم، عيشوا حياتكم. اسمعي دابا انت في الجزائر وليتي ال number، واسمعنا سطيف. القوقعة تاع تيك توك بابا بابا. يلا يلا بابا. دابا انت وليتي من الاعيان، طلعتي المنصة تاع الملكة. ملكه والياس، الياس راه الملكة والياس، واخا ما كاينش الياس. دابا انت فضح لينا الملكة اليوم، ياك قلتها تفضحها، فضحها بينا معاك. اي مفضحه، شو قال الملكة حتى تفضحها وفضحها سيدي ربي ما خلانا. دابا انت كتبكي، دابا انت كتبكي، باقي ما ناقشتيهاش. دابا انت خايف منها، انت كرجل جزائري وشيكور وما عرفت شنو من الجزائر. علاش العذاب اللي راهي فيه قليله حتى نزيد نفضح انايا؟ هاي مشيني نهار كامل هي في التيك توك. ما كتبان مني انا اللي مراة صراحة. غدوه اسمعي غدوه الشينوي هذا كون ينحي l'application ضريتيني والله، ضرني قلبي والله، تزيد شوية والله الا ضرني قلبي والله، من الصباح انا نبكي، ضرني قلبي. غدوه اسمعي غدوه الشينوي ينحي تيك توك هذا، يا قال لك اخويا نحي l'application، تشوفي الملكة والياس يهبلوا. ايوا راه هبلوكم. لا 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 هبلوا رواحهم. اسمعي انا شوفي انا ما نقدرش نقعد live حتى 6 تاع الصباح. هذه دايرة انسان مجنون، هذا انسان غير عاقل، هذا انسان. جيتيني بحال شي دراما، شي فيلم ديال الدراما كنتفرج فيه. والله الا خديت دابا واحد ال glace ديال ال fraise وكناكل فيه وكنسمع لك. كمل بحال خذ لك شي سبعيه، خذي لك شي حاجة. والله ضرني في قلبي انا برك كنشرب قهوة، ضريتيني في قلبي اخويا. واش خويتي قلبك ولا باقي؟ العظيم. المهم الملكه انا ال message قلنا راني وصلت لك الملكة. ضربوا شي جن سميتو الملكة. الملكة ما كي راح تستفادي والو، راكي تدي غير في الذنوب. خلصت القول. الله يحفظك اخي. صافي ما كديري في حتى حاجة، ما كتغيري، ما كديري في حتى حاجة. باقا لك شي حاجة سبكي فيها ولا صافي كملتي باش تهبط وانت مرتاح نفسيا تقدر تكمل حياتك؟ نقصي السهرة شوية الملكه، نقصي السهرة شوية. صافي عوض خليك لحياتك. بنتو شوية قولي شحال كتلبسي في رجلك. ملكه كيفاش تقدري تفتحي live من 12 ديال الليل حتى ل 6 تاع الصباح؟ والله ما فتحت حتى 8:30 الصباح الشريف. لا عندكم وقت، سبحان الله ما نعرفش. هذيك ربي، هذيك ملكه، وهي ملكه وملكه وعطاها لي الله. تمام، وانا معاك في التيك توك الملكه، وش بك نطلع معاك؟ انا نعرفك. سير عطلك المراس كاع. انا نعرفك الملكه، راكم تفتحوا لي live من 12 تاع الليل 6 تاع الصباح. ملي انت مقابلني، بلاتي بلاتي، ملي انت مقابلني بحال هكا وعارفني انا والياس معاش كنحلو معاش كنسدو شحال عندنا، واش مرتك ما كتغيرش زعما مني ولا شنو؟ راه شوية. لا، واش استفدت شي حاجه؟ واش استفدت شي حاجه؟ استفدتي شي حاجة زعما هاد 3 سنين؟ خويا سمعني سمعني، ما بالصيف انت، انا عارفك ما كتسبش ياك. بغيت واحد السيد تهضر معاه، مادام بحال هكا بحال هكا، نعطيو راسنا واحد الباوسه، نعطيو راسنا واحد ال pause café. السلام عليكم. هضر معاه. وعليكم السلام. يا مبروك لكم. الله يبارك فيك. والله لا تستاهلوا. اصل بعد مبروك، والله لا تفرجت الماتش. ايه في المايك، في المايك، انت احرق خوك ما قدمكم، حرق ابوه، احرق البو. ايه والله لا فرحت لكم يا مليتي. الله يحفظك. من الملك هذا؟ من بنغلاديش هذا؟ لا، هذا من جمهورية البوليزاريو سكا. جمهورية تيدو. لا والله، لا والله مليتي، لا يلا فرحت لكم ومبروك ومبروك لكم، ويجعلها ان شاء الله فرح فرح، ويجعلها ان شاء الله دوم عليكم. الله يحفظك. والله لا مبروك. واسلفت ادريس، شو اخبار عليه؟ لاباس عليه الحمد لله، ادريس العالمي. والله اخر live منيتي. ايا عطيني الملكه. بلاتي بلاتي، راه بغاك، بلاتي ما بالصيف، راه بغاك باك صحراء. والله غاني خدام الملكه، والله غير خدام، طلعت قلت لك. قاعد يا وليدي، ايه يا سطيفي، قاعد تجي معنا شوي ما قضيت قضيت. مع البوليزاريو باغي هما، اسمع، البوليزاريو باغي يبقى هنا، اش غايقول لك؟ يقول لك نعم سيدي. ايه امال كان معنا واحد عند الملكه، عفوا عند ادريس العالمي، تم يخرط يخرط يخرط، عدلنا الثورة وعدلنا كذا، انا تميت الا قاعد نصدمت، انا قلت له سفرت له، والراجل ما هو طالع، ما هو طالع يتناقش، طالع اللي يسب او تم يسب سب سب، وانا نقول له راه انا اللي صفرت يا ولد بوتقبه، وانا لعبت تصفيره، قلت له انت انا صفرت بك يا وليدي، لا تخرج من الثورة عندك، انت نحيت السروال فرنسا وسميت الثورة، اي فضاحه. وهذا والله منيتي لا طالع الا نبارك لكم، والله لا مبروك مبروك لكم، ويجعلها فرح ويجعلها ان شاء الله دوم عليكم. والنبيك والله منيتي لا صبرتيني الشهر ان شاء الله نقعد معاكم ونناقشكم. مرحبا بك. بلاتي بلاتي صحراوي، نعطيهم واحد التندير، الله يكبر بكم. هذا الكلام الذي قاله صحراوي هو ليس من مغربي، فاخوكم الصحراوي هو بوليزاريو من الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطيه، لست مسؤولة عن كلامه. اللي طلع بغى يجاوبو يجاوب الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطيه. احنا مغاربة غا عضو مراقب، احنا ما نسبوكم ما نعيروكم، نتوما خوتنا وما يجمعنا اكثر مما يفرقنا. ما بينكم وبين تندوف مع الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية بيناتكم اخويا، انا ماشي شغلي. اللي باغي يطلع يدافع على الصحراء يطلع يدافع على الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطيه، اللي باغي يطلع يدافع على الجزائر مرحبا به. اما حنا وياكم راه خاطينا politique الشباب، راه ما غاديش ندخلوا بيناتكم. سيروا الله يلقي عليكم جوجكم. امين امين. يعني شو يعني الله لا حلف بالزبط الرحمن بينهم وبينهم، والله تصيدهم عشرية السوداء نرجعوها لهم. اي امال منيتي كنت نقول لك هاي الشعب لا يناقش، الشعب لا يناقش. ثبتنا لهم واعطيناهم وثائق واعطيناهم يا ارفدوا روحكم، ارفدوا روحكم من القضية، القضية اللي رابح فيها يا غير اللي رابح فيها هو ابراهيم قالي والقيادة، يا غير هادو ولاد بوتقبه. والله بريتك وكانوا يفهموا اخر ما وقع السنة الماضية 25,000 اورو، هذه العلاقة انتم واش تقولوا لها؟ مناسبة 25,000 اورو سان سيباستيان عاد العلاقة هذه واحدة من القيادة، يا غير هما ما يفهموا منيتي. راهي فضلتك يا بوصبع، احنا ما غادي، احنا والله تصير مويتين دوف، والله الذي لا اله الا هو مولانا الشاهد، لا نقبض امها ولا نبيعها المقرب ونقول له اسمح لنا يا صاحب الجلاله، راه احنا ربزناها وكفسناها مع حسن ثاني الله يرحمه تعالى نصالحوها ونقيسوا قسنطينه. ايا ناس قسنطينه جمعوا قشكم رانا زينكم. ايا يلا ودعتك فايد مولانا ان شاء الله. مرحبا بك. قضيني بنيتي قضيني. واخ الشباب، راه شحال مرة طلع صحراوي بين لكم la carte nationale ديالو ديال الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية، اللي ما تاقش نطلعوا دابا يبينها لكم. اللي باغي يسب يسب ابراهيم غالي، حنا ماشي شغلنا، انا ما غندافعش عليكم، دافعوا على رواحكم. ما عندي انا بجوجكم خوتي عزازين عليا، والله يخليكم لينا يا ربي. اما نتوما بيناتكم سيروا الله يلقى لكم بكم وبهم.